يعني الميزه في المشروع ده ان في مدارس قائمه هنا كانت، وفي هنا هو في منطقه ثانيه بتاعت خدمات، والقلب ده جاهز دلوقتي يتعمل فيه خدمات وممكن تبقى استثماريه. طبعا مدرسه ثانيه شغالين فيها. دي شغال في الوقت الحته اللي فيها الربط اللي هي بتعمل خدمات اللي هي جوه ودي على الشارع الرئيسي، وممكن تبقى منطقه استثماريه برضه كبيره جدا على الشارع الرئيسي. حردنا نقل نطلع شويه. حضرتك شرفنا في الموقع الشاطئ. تعالى يا عم نور، تعالى قدام يا نور. انت هم نفسه كل يوم انا قدامي بيطلعوا في اليوم ودي معلش